السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غنصايب لكم واحد كغاتان. عندي سباغيتي طيبتها البارح وشاطت لي، donc غادي نرجعها كغاتان باش ما تضيعليش. غادي نديرها كغاتان، صايبتها ب la sauce bolognaise، نديرها في ال moule ديال ال gratin. Déjà فيها كفته، فيها كلشي، غير انا غادي نرجعها شكل اخر باش ما تضيعليش. درتها البارح، اليوم غادي نديرها شكل اخر. عندي هنا crème fraîche سائل ماشي قاصح، عندي هنا الفرماج محكوك جوج اشكال، مرق البيض، ما غاديش ندير لها بيشاميل، غندير لها غير la crème fraîche فوق. صافي غادي نديرها في الفران. كتجي زوينة كتعجبكم. دابا غنخشها في الفران تحمر.